شكرا على المشاهدة، ولا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة. تعالوا وبركاته الإخوة الأخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ أموركم بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ايتمادي ستمام كتكاملوا أمورنا بخير وعلى خير إن شاء الله. اليوم غنبداو المشروع ديالنا كما وعدتكم، المشاريع المصغرة. أول مشروع هو هذا، إن شاء الله نديرو هذا ونتبعوه مشاريع أخرى بإذن الله. نبداو شوية بشوية وإن شاء الله المشروع يزيد يكبر. اول حاجه غنبداو بها البنات، غتكونوا خديتوا الثوب لان قلتها لكم في الجروب. خديت الثوب في 2 متر في سميتو في الطول. هادشي باش نبداو بشي حاجه بسيطه ومن بعد شويه بشويه تيكبر المشروع. خديت الثوب في 2 متر. خديت المايه حيت المايه هي زعما ثمنها مناسب جدا بالنسبه اللي بيبدا مشروع بسيط وسهل وبامكانيات بسيطه زعما. المهم يلا بدا، ما عرفتش كيفاش نوصل لكم. يلا بداو خصو يبدا بشي حاجه بسيطه باش حتى الثمن اللي غيقول الكليان يكون ثمن بسيط ويشجعهم، ويبقى هكا شويه بشويه حتى يوصل ان شاء الله. انا خديت المايه، بغيت نبدا معكم بحاجه بسيطه فيها 1.5 متر في العرض وفيها 2 متر في الطول. خديت 2 متر في الطول. بالنسبه للاثمنه باش غتبيعوا هادشي اللي غنخدموه ما غاديش نبارطاجيه هنايا في القناه. نتوما اللي داخلين الجروب غنبارطاجيه معكم في الجروب، وديك الساعه غتشوفوا شحال دخلتو ديال الثوب، شحال دخلتو ديال الخدمه وكذا وكذا، وانا نوريكم الطريقه باش ديروا الاثمنه وشحال تديو في كل بياسه ان شاء الله. هاد الثوب غنخرجوا منه البنات 4 تاع الطابليات. غيخرج لنا 4 تاع الطابليات موين، ماشي كبار وماشي صغار. غيخرج لنا 4 لان قسمته على 2. غيعطيني 4 طابليات، غيعطيني 4 تاع لي كاش بلاطو بسريبتات ديالهم ب3 السرابط 4 السرابط لكل كاش بلاطو. ويمكن يخصنا واحد شويه، واحد ربع متر ونص متر باش نديرو سماطي هنا ونزيدو سميتو ونزيدو السرابط. يعني نتوما ما غديروش الخطا اللي درت وغادي تاخذوا ليا 2 متر ونص، حيت داك النص غتخرجوا منه السرابط وغتخرجوا منه سميتو الصمته ديال التخامل. انا غنحاول هاد 2 متر نخرج منها كلشي. يلا تبعوا معايا البنات. اول حاجه في هذا الفيديو فقط غنفصلوا المسائل، غنفصلوا السرابط ونفصلوا التخامل ونفصلوا لي كاش بلاطو، وان شاء الله ملي نفصلوا هادشي نبداو في الخدمه. وكل مره غنخدموا واللي خدمتها غنبارطاجيها معكم في الفيديو، وانتوما ان شاء الله غتخدموا وغتبارطاجيو معايا داكشي اللي خدمتو. ومن بعد غنديروا الاثمنه اللي سميتو لداكشي اللي خدمنا ونبيعوه. عطلنا الطرق باش غنبيعو ان شاء الله، يا اما غنبيعو بطريقه مباشره يا اما غنبيعو عبر التواصل عبر مواقع التواصل الاجتماعي اللي بزاف ولاو كيبيعوا فيها. يلا نبداو على بركه الله. اول حاجه خصنا نوجدوا المشروع. ديك الساعه نفكروا في البيع ديك الساعه راه غيكون ساهل. يلا نبداو على بركه الله. اول حاجه غنفصلوا التخامل وعاد ندوزو لي كاش بلاطو. البنات قبل ما غادي نبداو الفصل غنوريكم القياس اللي غيخرج تاع التخامل بحال هكا. هذا هو القياس بالنسبه للبنات هادو اللي مربعين فيهم في العرض، زعما فيهم في الطول، عفوا فيهم في الطول فيهم البنات 52. والعرض اللي كيجي حزام، سمحوا لي حيت انا ما عنديش طبلة البصله،
خدامين بالطبله تاع الماكينه. هذا العرض تاع الحزام كيجي البنات 74. عقلوا لي على القياس، 74 على 52. 74 على 52. اولا غنقطعوا هادوك اللي مربعين لان هادوك باينين، وهذاك نص متر البنات اللي غتاخدوه تخرجوا منه حتى الجياب. عندكم تنساو لي الجيب راه ما كيكونش سميتو كثير بزاف، تقريبا غديروا ليه قد هكا. هادوش كيبان ولا لا؟ كنديروه مربع، غنديروا فيه نقولوا نديروا فيه حيت هما تخامل صغار ماشي كبار. الا درنا 15 على 15 لا، غنديروا البنات 16 على 16. 16 في الطول و 16 في العرض. عقلوا لي على هذا الحساب. دابا غنقطع سميتو الطبليات اللي مربعين عاد باش نرجع نقطع الاخرين. سمحوا لي نجيب لهم المقص. هادو راه باينين، هاني تنيت توب على 4 هاو على 4. دابا غنقطع باش نخرج جوج تخميرات مربعين. هما جوج البنات، هادي كتجي مربعه هكا مزيانه. القياس هو هذاك، ما تنقصوش منها. هادي البنات غنخليوها مجموعه، ما غاديش نقطعوها حتى كنخدموها. ديك الساعه كنخدموا هادي وكنخدموا هادي بلا ما نبقاو نزاديو في التواب وداك كثرة الخدمه وداك التخربيق كله. كنخليوهم مجموعين. هادو راه جوج تخميرات، كنخدموا هادي ونخدموا هادي. وديك الساعه فاش كنشنفوا راه كتجينا القضيه ساهله. دابا راه فصلنا هادي، دابا غنجيو نفصلوا هاد الجوج. هادو باش تفصلوهم دايرين كدنيوهم على جوج بحال ما هكا يا البنات، وكنجيو وكنتنيو عاوتاني على جوج بحال هكا. حيت كاينين الناس اللي كيبغيو بحال هادو وكاينين اللي كيبغيو بحال هادوك. وعلى العموم خدوا نتوما شحال ما بغيتو ساعدتو، شحال ما عجبكم ديروه. بالنسبه ليا بداو غير بجوج متر ونص ولا ربع. ديك الساعه كملوا. فاش كنتنيوها البنات بحال ما هكا غنجيب واحد قلم نكراسيو به ولا طباشير. انا عندي هنا غير قلم، ما عنديش طباشير. كنشد البنات قلم كندير غير عيني ميزاني، كنجي من هنايا بحال ما هكا. كنبقى هاديه باش كنطراسي هاد الاطار هكا. دابا البنات غنجيبها نقطعها هكا باش كتعطي لي جوج تخميرات دايرين. هاد شويه عليكم تقطعوا باش ما تخسروش الثوب. ممكن نتوما ما تقطعوش هكا، الا بغيتو ما تزاديوش التواب طراسيو غير تخميرات بحال ما هكا
حتى كتخدموهم وكتشنفوا صافي راه كيجيوكم بحال هكا. نتمنى فقط الصوت يكون واضح ويكون كلشي باين لكم، حيت راه ما فيهم شي صعوبه زعما شي حاجه. دابا البنات فاش فصلناهم كيعطيونا بحال ما هكا، ها هي كيعطيونا جوج تخميلات دايرين. كنظن انه باين لكم لان ما عنديش الطريقه باش ها هو عطاونا جوج، ماشي صغار راه كبار شويه. دابا فاش فصلنا التخميلات البنات ندوزو لكاش بلاطو ونديرهم في القياس. البنات دابا هما لكاش بلاطو، حنايا طوينا الثوب طويناه، راه كاين واحد ليسباس هو باقي هنايا كنطويوه، كنجيو هنايا راه فاش غنقطعو غيعطيونا 4 تاع لكاش بلاطو. كنظن ان 2 متر كافيانا لكلشي. كنديرو في العرض ديال الكاش بلاطو 42، هو في الاساس راه غيكون فيه غير 40. علاش 42؟ هذيك 2 سنتيم ديال التشنيف، 2 سنتيم عقلوا عليها ديال التشنيف. وهنا في الطول غنديرو، بغينا نديرو البنات 50 ولكن غنديرو 52 دائما تاع التشنيف، 52 ديال التشنيف. عقلوا ليا 2 سنتيم خليوها للتشنيف، 2 سنتيم خليوها للتشنيف. ع 52 في الطول، ولكن غرضنا غير ب50 في البلاطو. 52 في الطول، ها هو 52 من هنا، 52 من هنا. اثنين وخمسين من هنا. سمحوا لي سمعتوا الازعاج، راه كاينين المزعجين، انا كنصورك وما يخليوكش. هنا البنات كما قلت لكم 42، حنا غرضنا فقط ب40، جوج كنخليوها للتشنيف. دابا فاش عبرناه عبرنا 52 في الطول و42 في العرض، وحنا بغينا 40 50 هذيك التشنيف. وعيد واكرر. دابا غنقطعوها البنات، نقطعو باش يعطيونا 4 لي بلاطو. دابا غنقطعو من هنا البنات. هما البنات، ولكن غنخليوهم كلهم مجموعين. حنا فرصين فاش غنفرقوهم، فاش غنرسموهم، فاش اللي غنفرقوهم. اما هنايا غنخليو هاد الزيف هكا مجموع. هذا راه مربع مقسم على 4. حنا فرصين
غنرسمو 4 لي كاش بلاطو، ما غاديش نقطعوهم حتى كنخدموهم. علاش؟ باش ما نبقيش نلصقو توب من هنا وتوب من هنايا ونصدقو مكثرين عندنا توبات كنلصقو غير من هاد الجهه ومن هاد الجهه. ماشي كل واحد كنلصقوه بوحدو، كل واحد كنخدموه بوحدو، الا كنخدموهم في نفس الوقت وكيفرقهم فقط التشنيف. وفاش كتعبروا غادي تعبروا واحد فيه 52 42 وهذا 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 وهذا. دابا حتى فصلناهم غندوزو للسراب ديالهم. السراب تاعهم مغاديش نكثروا عليهم، غنديروا كل واحد نديروا ليه 4 سربيتات. 4 سربيتات غيكونوا غير صغيورين، ماشي شي حاجه كبيره. طوب عندي شويه من هنايا مزاقل غنصاوبو بحال ما هكا، حيت لي غير هاد الحاشيه هادي. هاد السرابت فيهم نديرو فيهم البنات غنديرو فيهم 19 ولا نديرو فيهم 20، نديرو فيهم 20 20 في الطول و20 في العرض. 20 في الطول و20 في العرض، قد الطول قد العرض. واحدة، ها جوج، ها ثلاثة، ها 4. هذا بالنسبة للبلاطو الأول. 4. ومن طبيعة الحال ما غاديش نقطع دوك الزيادات اللي كاينين حتى كنخدم. هاد القاعدة ديما ديروها في راسكم، تعبروا وديروا العبارات وتراسيو وما تقطعوش باش ما تعذبوش فسميتو في الخدمه. شفتو كتجي هاد القياس، انا غنبينها لكم. كتجي ما تجيش صغيره بزاف، تجي هي هذيك مزيانه، كتجي في هذا القياس. السيرفيتا كتجي في هذا القياس. ما بغيتش نقطع حيت خصني تنخدم. فاش توليو كتعرفوا كتوليو ديروا عينكم ميزانكم. هما عطاوني هنايا 4 السرابت البنات. هاد الزياده ما غنقطعهاش حتى نخدم. ومع شرطنا الاتجاه الاخر يعطيني نفس العدد، وهذاك نفس العدد ما غاديش نعبر ما والو، فقط غندير بحال ما هكا باش حتى حاجه ما تضيع. غندير بحال ما هكا وغيعطيني نفس العدد تاع السرابت اللي عطاني هذا، غيعطيني 4. انا غنفهمكم علاش كندير هكا. غيعطيني 4.
هو عطاني 4. غنجي نطراسي من هنا ومن هنا، وغادي غير نطراسي من هنا ومن هاد البلاصه. غتسولوني علاش، انا غنجاوبكم. طراسي، وانا في الرسم راه عارفه القياس اللي بغيت، اللي هو 20 على 20. دابا حنا فصلنا هذوك السرابط وما بغيناش غنضطروا نقطعوا البنات. دابا غنفصلوا الجيوبه تاع الطابليه. هنا غنضطروا نقطعوا باش نفصلوا الجيوب، ولكن خصنا نفوتوا شويه ونخليو البلاصه فين غنشدوا. نتوما اذا شريتو الثوب كبير ما تحتاجوش تقطعوا، كلشي طراسيوه وخدموا على ديك الساعه شنفوا. انا دابا كنتقرم على الثوب. هما 4 السرابط الاولين تاع البلاطو الاول. و4 السرابط الثانيين. انا غير خصني واحد ربع مترو لجوج بلاطوات الاخرين. هذا 20 سنتيم. غتسائلوا واش التشنيف غيكون من الداخل ديالها؟ التشنيف غتشنفو من الداخل ديالها، ماشي من هنا طراسيتو 20 سنتيم، لا من التحت هكا. دابا هو الخط غديروا التشنيف من هنا. تسمحوا لي ما عرفتش هو قلم. دابا هذه هي السربيته البنات، غطراسيوهم من التحت من هنا. دابا ها هو الخط ياك، التشنيف غتجيبوه من تحت الخط. وكذلك هو مثال في الطابليات، ماشي من الفوق من التحت. دابا طراسيو الطابليه بحال هكا وتشنيف من تحت داكشي طراسيتو، ماشي من الفوق ديالو. كنظن واضح. دابا حنا فصلنا سميتو، غنفصلوا الجياب. بقى لي واحد الطرف غنفصلو من الجياب. وبحال هذا اللي شايط هكا البنات حتى هو ما غنضيعوش، غنديرو منو الجيب على شكل قلب لهادوك الاخرين اللي دايرين. كي غديروا ليه غتنيو بحال هكا باش ما نضيعو حتى حاجه. غنديرو غير بعينينا ميزاننا دائما. كنطراسيو بحال ما هكا. القياس كديروه غير في مخك، ما كاينش شي حاجه اللي واو بحال هكا. نحاولوا نبينوها باش في الجهه الاخرى كيبان لنا ونديروا نفسها، ما كيكونش داك التفاوت. بحال ما هكا. ندورو. دابا راه باين ليا باش ما كيبانش ليا، كنهز هكا باش كنشوف. هاد الفيديو راه غيجي طويل شويه البنات، ولكن ما عندكم ما ديروا، خصكم تمشيو خطوه خطوه. ها هي باش في الاخر كيعطينا جيب على شكل قلب. بحال ما هكا. ها هو شفتوا البنات كيعطي جيب على شكل قلب. ونفس الجيب غنفصلوا الطابليه الاخرى. دابا غنفصل معكم الجيب العادي باش نسالي الفيديو، لان
الخيط لقيته طويل بزاف، لقيته طويلا جدا. قلنا غنديرو نديرو فيها البنات، نديرو فيها البنات 19 هكا في العرض، 20 هكا في الطول، بحال هكا 19 في العرض، في الطول، لا في الطول 20 في الطول و 19 في العرض. ها هو هذا العادي، وهذاك اللي فصلنا قلب. هذا غيخرج لنا جيب اخر. وفي هاد البلاصه هذه البنات غيخرجوا لنا سميتو السماطي تاع الطابليات. يبقى ليا فقط واحد ربع متر باش نخرج منه 4 السراب ديال البلاطوات الاخرين. دابا البنات غنفصلوا السماطي تاع الطابليات. هذاك الثوب طوينا على جوج، كنص متر كلكم كتعرفوها، دابا نحتاج نشرحها. هما البنات هادو راه القياس، هاد القياس هو هذاك. انا غنعبر لكم القياس اللي درت في السمطه، وانتم ديروا العبار اللي بغيتو. درت في الطول، اما العرض راه كنديروا اللي بغينا، وحتى الطول على حسب كتكون وافيه شويه، حيت كاين اللي غليظ كاين اللي رقيق. فيها نعم البنات، فيها متر و8 سنتيم، والعرض ديالها فيها نعم البنات فيها 12 سنتيم ونص. بمعنى فاش غنتنيوها، فاش غنخيطوها راه كنخيطوها بحال ما هاك، كنتنيو من هنا باش كتجي مفينيه، وكنتنيو من هنا وكنجمعوهم بجوج هاك باش كيعطيو السمطه زوينه. الا كانت عريضه شويه بحال ما هاك، بحال هذا القياس. وبهذا نكونوا ساليين داكشي بنفسو البنات، باش نعطيكم بالتدقيق شحال تاخذوا تاع الثوب. من بعد منين فصلت انا غيخصني تقريبا ربع متر ديال الثوب كافيني، باش حيت خاصني واحد الجيب فقط، وخاصني لا غتخصني نص متر يا البنات، عفوا نص متر، لان خاصني 8 السرابت، وورا فيه العرض خاصني 8 السرابت، كل وحده فيها 20 سنتيم، وخاصني جوج سماطي بحال هادو، وخاصني نعمل البنات واحد الجيب على شكل قلب. بمعنى نص متر هو اللي غنزيد باش نكمل هذا الشيء. بمعنى انكم نتوما فاش غتاخذوا الثوب خذوا ليا جوج المتر وفيه متر ونص في العرض، ضروري ركزوا لي على هاد متر ونص في العرض. ولا كانت جوج متر غتكون، الا لقيتو ثوب فيه جوج متر خدي جوج متر على جوج متر كافياكم. اما الا كانت فيه جوج متر ونص في العرض خدوا ليا جوج متر ونص. اما الا كانت فيه جوج متر في العرض خدوا جوج متر كافيكم. كان فهمتوا؟ الا ما فهمتوش شي حاجه قولوها لي في التعاليق. وان شاء الله ان شاء الله في هذا الاسبوع غنبداو المشروع ديالنا. شمروا لي على كتافكم ونتلاقاو في الجروب باش غنقول لكم الاثمنه ان شاء الله فاش غنخدموا باش غتبيعوا، لان هذا المشروع مربح جدا، والله الا مربح. مادام ان جوج متر تاع الثوب غيخرج لك هاد العدد من البياسات وغتبيعوا بواحد الثمن معين اللي غنقول لكم، كونوا على يقين انكم ان شاء الله غتربحوا. يلا البنات سمحوا لي طولت عليكم، ولكن هذا المشروع ضروري خصكم انكم تمشيو مرحله بمرحله باش نساليوه، باش نوصلوا
المرحله ديال البيع ان شاء الله، ونبداو عاوتاني مشروع اخر، ونبقاو في هذا الاطار ونزيدو شي حاجه اخرى. يعني ما نبقاوش غير في الطابليات او في لي كاش بلاطو، لا غنزيدو بزاف د الحوايج. يلا بسم عليكم، تهلاو في راسكم. اعتمادي استمرت غير تسنى الفيديو ديوش كان ان شاء الله. بسلام عليكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. في امان الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة